السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نشوفو واحد l'application اللي كتقدر تفرج في الماتشات، اللي كتقدر تشوف الاحصائيات ديال المباريات ديال كلشي. كندخلو ال App Store بالنسبة لل iPhone و Play Store بالنسبة لل Android، وكندخلو وكنمشيو لل recherche، كنديرو هاد السمية هادي FotMob وكندخلو ليها، كندير لها télécharger. بالنسبة لي انا راه déjà عندي déjà مانستاليها، كنمشي كندير لها ouvrir. بحال دابا في الصفحة الاولى كتعطيك المباريات، بحال دابا اليوم ما كاين حتى شي مباراة، ها هي مكتوبة لا توجد مباريات جارية. وكتقدر عاوتاني تشوف غدا بعدو وانت غادي كما كتشوفوا. حتى هنا ما كاين حتى شي مباراة. وكنقدروا ندوزو للاخبار، اخبار كتلقى فيها جميع الاخبار ديال الرياضة، بالنسبة لكاس العالم، بالنسبة للانتقالات، بالنسبة اي حاجة، اي حاجة هم اخبار ديال كاس العالم. كنقدروا ندوزو للاحداث، زعما شنو وقع في الماتشات وهادي، والانتقالات حتى هما كيف ما كتشوفوا. هنا كنشوفهم جميع من الفرقة اللي كيكون فيها اللاعب والفرقة اللي كينتقل لها، والقيمة ديالهم التقديرية، كلشي كتلقاه هنا في هاد لاباج. هما جميع اللاعبين هنايا اللي عندهم انتقالات. هنا جدول ديال الترتيب ديال البطولات. هنا الفرق المغربية، المباريات حتى هما. هانتوما كما كتشوفوا المباريات اللي دازو. هنا كتلقى جميع المباريات اللي والنتائج ديالهم، وهنا الاخبار بطبيعة الحال. الاحصائيات ديال اللاعبين كاملين بطبيعة الحال، عند ربيع حريمات، عبد الله خفيفي. وهنا الفرق اللي متبعهم، كتقدر يبقاو يطلعوا لك النتائج ديالهم، وقتاش لاعبين، المعلومات على اي حاجة على الفرق اللي انت متبع. هما الفرق.